مساء الخير حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. كيما راكم تشوفوا في هادو الصنادق خرجت في خرجه خفيفة، ما صورت لكمش حاجة كبيرة. هادو صنادق يديروا 630، زوج صنادق، واحد كبير واحد moyen، mais بزاف هايلين للعرايس تحتاجوهم. انا ما شريتهمش، انا خدمت coffret كبير جاي في ال rouge بال noir، الا راكم حابين نحط لكم la photo تاعو تشوفوها. ولا هنا كاين هادو les robes، شوفوا شحال شابين. normalement كاين تاع 600، تاع 500، 800، 1 مليون على حساب ال tissu، mais بزاف هايلين في الخرجه نتاعهم، خرجه سواغي يجوكم بزاف شابين البنات. هذيك la robe جاية في ال noir وهذه جاية في ال rose. normalement راكم كامل شايفينهم هادو اللي جاو جدد. وهذه اللي راهي في المانكان جاية noir بال doré بال bronze. وهادو البدعيات ولا الجبب تاع القيمة كيما تقولوا لهم نتوما، هكا العرايس لازم لهم جبات كيما هكذا présentables تاع مناسبات تاع اعياد. كاين plusieurs couleurs، le prix تاعهم 500 mille. و bien sûr ما كانش خرجه ما فيهاش لمعان، لازم كل خرجه نكونوا نروحوا للحوانت تاع المعان. لهنا دوره خفيفة برك، ما فهمتش علاش قال لي c'est interdit باش تفيلمي، mais normalement كي كان كاين الغاشي قال لي interdit. معليش شلو عويناتكم شوية معايا، mais نوعدكم بخرجه مليحة ان شاء الله ونوري لكم جديد تاع رمضان. حبيت نسقسيكم البنات واش رايكم في كل فيديو راح نديرو، يعني نذكر زوج اسماوات تاع بنات اللي مشتركين عندي في القناة، يعني نذكرهم في بداية الفيديو، يعني تحت الرغبة نتاعكم نتوما واش حبيتو. انا حابة نذكر يعني اسماوات المشتركات اللي بداو معايا في بداية مشواري في القناة تاعي. وثاني حبيت يعني نستفسر على واحد الحاجة، حابة نغير اسم القناة تاعي، رايو عليا باسماوات ولا انا ندير الاسم اللي حبيته. لهنا حنوري لكم بعض المشتريات اللي شريتها. كاين هادو les boucles، راح نخلي لكم les prix في صندوق الوصف. هادو اللي جايين في ال doré، le prix نتاعهم normalement 55 ولا 45، وهادوك اللي جايين rose خلصتهم 70,000، mais في لبستهم بزاف شابين. اعتذر الا كانت الاضاءة لهنا ما كانتش اضاءه قوية بزاف. حبيت نشارك معكم ثاني هاد la bague نتاع كل يوم ولا تاع مناسبة، mais جاية كلاسيك وفيها هاد les pierres. ما تشوفوش اليديه راهم في حاله، على بالكم ال ménage دار فينا حاله مع هذوك les produits chimiques. Pourtant ندير les gants ونستعمل هذوك les gants بيوضه، mais ما ننصحكمش بهذوك les gants بيوضه. اشرو les gants يكونوا solides ما يتقطعوا لكمش باش les produits ما يدخلوش في la peau تاعكم. انا لهنا كنت مزروبه، تسمى كنت ندير في ال nettoyage، و bien sûr يدخل لي l'eau de javel، يدخل لي يعني ال produit يقيسني في البشرة نتاعي. هاد الخاتم نسيت شحال خلصتو للاسف، ولا غير نسيت البنات. والكارثه لهنا تاع هاد la marque Fenty Beauty، normalement راكم تعرفوها جات جديدة، يدير في la concurrence مع la marque normalement بيوفي. هادي Fenty Beauty فيها ال fond de teint مليحة وفيها l'anti-cernes مليح، mais ال mascara تاعها عيان. اول حاجة يديرها ما ينشفش تمتم، طولي طولي باش ينشف لك. la deuxième des choses يدير واحد الحبيبات هكا، واحد الحبيبات يبقاو في شفارتيك وما يطلع، ما فيه volume ما والو، à part la couleur تاعو bien sûr هاي ليكم كحلة قدامكم، mais يعني ما فيه حتى حاجة ايجابية واحدة اخرى. وهذو زوج 60,000، انا حسبت لي la marque مليحة، رحت شريتهم في زوج. دوك directement نعاود نشري غسيل واحد اخر. لهنا ثاني شريت هاد ال vernis تاع la marque Farmasi، خلصتو 25 ولا 35، 25 normalement. numéro نتاعو 13، non pardon، numéro تاعو في 5. راح نسيي لكم تشوفوا la couleur، ان شاء الله تعجبكم. يعني une couleur nude تاع tous les jours. لهنا راني ندير في العشاء و en même temps راني نصور لكم. والحاجة اللي راهي عجبتني pour le moment راهي في les favoris تاوعي هي هاد l'eau micellaire ولا l'eau de rose نتاع la marque ابو سعد. المرة الاولى شريت ماء الورد، يعني بالورد اللون الوردي، mais هاد la deuxième fois شريتهم les fleurs blanches. كيما على بالنا بلي كاين الورود البيضاء والورود الزهريه، الورود الحمراء، كاين عده الوان. هذا اللون الزهري ريحته مليحة، mais انا قالوا لي الابيض هو اللي مليح بزاف، mais ما شفتش différence بيناتهم، يعني la même chose. يديماكيو bien، يرطبوا la peau، يخلوها hydratée bien، يعني بزاف هايلين par rapport le prix تاعهم normalement 15,000 ولا 20,000. لهنا هاد les éponges ولا ال beauty blender من la marque Forever، هذه خلصتها 25,000. اسفنجيه هايلة، شمخوها شوية ب l'eau de rose قبل ما تستومبيو ال fond de teint تاعكم، شمخوها وراح تجيكم يعني facile في l'utilisation تاعها. واكيد لازم تكون كاينه في المشتريات، يكونوا كاينين les déodorants. حاليا راني كنت نستعمل في Rexona، après كي شميت هذه نتاع Dove ريحه les agrumes اللي يحبوا الحمضيات، شريت هذه تاع Dove كيما قلت لكم 48,000، وهذيك تاع Le Petit Marseillais normalement 40 ولا 38 ولا نسيت le prix ثاني. تاع Le Petit Marseillais ثاني ريحتها ريحه بزاف هايلة. و bien sûr شريت les cotons disques مع dissolvant هذا نتاع la marque Lissas، فيه زيت اللوز الحلو، ريحته هايلة، ينحي très bien. دوك نسواتشي قدامكم كيفاش ينحي هذاك le vernis. سييت هذاك dissolvant تاع la marque Royal ما عجبنيش، la marque Farmasi ما عجبنيش، mais هذا نتاع Lissas هو و l'eau de rose تاعو ثاني بزاف ملاح، en plus ينحي تمتم ال vernis. شوفوا لهنا درت quelques gouttes مع passage واحد برك نحالي هذاك le vernis، يعني درت passage خفيف وتنحالي ال vernis. يعني الا لقيتو هاد dissolvant على ضمانتي بشوفت عينيكم غير شريوه، وماشي غالي. هاد la bouteille دير 10,000، وكاينه اللي كبيرة عليها normalement دير 18,000. وثاني bien sûr تكون كاينه lip gloss من la marque MAC، numéro نتاعو 13. لهنا راح نسواتشي لكم تشوفوا la couleur تاعو. لهنا كنت متذكرة اسم la couleur mais راحت لي، mais couleur على بالكم باللي هذا mat ينشف ليه mais نسيت la couleur، mais ان شاء الله تكون تبان لكم. وشريت هاد deux en un نتاع eyeliner en même temps highlight en même temps crayon blanc، يعني سوبر هايل بزاف. شوفوا l'eyeliner تاعو كيفاش داير، تحبوا تكحلوا به، تحبوا ديروا اينر، تحبوا تراسيو به حواجبكم، يعني liquide en même temps brillanté تاع مناسبات ماهوش تاع tous les jours. وهذا الكحل الابيض شوفوا يعني شحال هايل. هذو deux en un خلصتهم 30,000 هكاك ولا 25,000، ما يفوتوش 30,000، من la marque Ever Beauty ولا Ruby Rose. وكنت تاني شريت la crème dépilatoire، pardon، la cire نتاع la marque Mim، انا نستعملها غير هي، sinon نستعمل la crème dépilatoire نتاع اوي ثاني مليحة، وهادو ماشي غاليين، le prix تاعهم normalement 22,000. وشريت le bain de bouche تاع la marque Oraldine، يدير 32,000 عند la pharmacie، هو double action، en même temps fraîcheur، en même temps nettoyeur، en même temps blancheur. وشريت هاد ال parure اللي فيه des boucles وسلسلة، mais لازم لي نلقالو الخاتم تاعو. ان شاء الله نكون جوزت معاكم وقيت خفيف وكنت خفيفة على قلوبكم. خلوا لي des j'aime حبيباتي الى عجبتكم la vidéo، même الى ما عجبتكمش ديروا لي dislike normal، ما فيها والو. نتلاقاو في فيديو جديد حبيباتي، تهلاو لي بزاف في رواحكم وصحة عشاكم، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وليلة سعيدة.